الجلسات الإيمانية والرحمات الربانية والنفحات القرآنية في أفياء رمضانية بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، فها هي أيام الشهر تنقضي، وها هي لياليه تنتهي، وها هو عقدان من الشهر تنقضي. 20 يوما مضت من الشهر، وما بقي إلا 10 أيام. إنها أيام مباركة، إنها الليالي العظيمة. الله جل وعلا كريم جواد، ومن كرمه عز وجل أنه من على أمة محمد عليه الصلاة والسلام في هذه العشر المباركة بليلة مباركة، ليلة خير من 1000 شهر. قال الله جل وعلا: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. لا إله إلا الله. ليلة القدر عظيمة القدر، عظيمة الأجر، عظيمة الرحمة، تتنزل فيها البركات، وتتنزل فيها الخيرات، وتتنزل فيها المغفرات، وتتنزل فيها رفعة الدرجات. ليلة القدر خير من 1000 شهر، العبادة فيها خير من عبادة 1000 شهر ليس فيها ليلة القدر. الله أكبر، ليلة عظيمة. والله لو كانت هذه الليلة في عام لكان حري بنا أن نتحرى هذه الليلة ونعيش هذا العام كله لأجل أن نفوز بهذه الليلة العظيمة. ولو كانت هذه الليلة في شهر كامل لكان حري بنا أن نحافظ على هذا الشهر، وأن نستغل هذا الشهر، وأن نجتهد في هذا الشهر حتى نفوز بهذه الليلة المباركة التي العبادة فيها خير من 1000 شهر، التي تتنزل فيها الملائكة بالخيرات والبركات والرحمات، التي يتنزل فيها روح القدس. الليلة المباركة التي هي سلام على المؤمنين حتى طلوع الفجر. نعم، ليلة مباركة خير من 1000 شهر، لكنها والله فقط في 10 ليالي. في 10 ليال فقط كان حبيبنا عليه الصلاة والسلام، وهو صاحب المقام المحمود، وهو خليل الرحمن، وهو صاحب الشفاعة العظمى، وهو صاحب الحوض المورود، وهو صاحب المقام المحمود عند رب العالمين. كان عليه الصلاة والسلام إذا هلت هذه العشر أحيا ليلة، شد مئزره وأحيا ليلة وأيقظ أهله، وجد عليه الصلاة والسلام يتحرى هذه الليلة المباركة. وكان عليه الصلاة والسلام يعتكف في العشر، اعتكف في العشر الأوائل يتحرى ليلة القدر، ثم اعتكف العشر الأواسط، حتى أنه أخبر عليه الصلاة والسلام بأنها في العشر الأواخر، فلزم وداوم على المحافظة على الاعتكاف في العشر الأواخر تحريا لهذه الليلة العظيمة. قالت عائشة: يا رسول الله، أرأيت أن علمت أي ليلة هي فماذا أقول؟ قال: قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. الله أكبر. إذا عفى الله عنك رحمك، إذا عفى الله عنك أكرمك، إذا عفى الله عنك رفع قدرك. فالله الله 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 أمة الإسلام، الله الله أهل الصيام، الله الله أهل القيام، لا تفوتكم هذه الليلة العظيمة التي هي خير من 1000 شهر. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر على الوجه الذي يرضيك برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبيه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ننثر أدبا، نشعل همما، نرفع حجوبا، نبذل في دعوتنا السبابا في أفياء رمضانية، في أفياء رمضانية.